الطاكيتوس اللي راح ديروا به حاله في رمضان، هذا بنه اسطورية بالعجينه تمتم توجدوه، يجي مقرمش من برا مفرمج من الداخل مع واحد la soupe سهلة وسريعة. هاد الوصفات غير سجلوهم لانه تحتاجوهم في رمضان. الحاجة الاولى نبداو ب la soupe. عندي زوج حبات تاع بصل متوسطين، شوية تاع الدجاج، زيت وملح، ونخلوهم يتقلاو مليح. نجيبو مقلة باش نديرو la farce تاع الطاكيتوس، نديرو حبه تاع بصل اللي تكون ترابيتها مع شوية زيت ونخليها تاني تتقلى. بعد ما تقلى لي هذاك البصل والدجاج، نديرو حوالي 4 حبات بطاطا يكونوا متوسطين، فلفل كحل وملح، نقليهم تاني مليح، نمرق ونخلي كلشي يطيب. بعد ما تقلى لي البصل تاع الطاكيتوس، ديروا الفلفل، تحبوا ديروا فلفل خضر، تحبوا ديروا فلفل الوان، نزيدو نقلوهم شويه. نديروا صدر تاع الدجاج ولا تحبوا ديروا viande hachée، تبلتو بالفلفل الكحل وشوية توابل تاع الدجاج و la moutarde وخليته يطيب ويتقلى. ودوكا راح نفرمجوه غير بجيو فروماجيو اللي بزاف بنين، ما راحش ندير كاع crème liquide. درت زوج ملاعق كبار يكونوا معمرين، انا استعملت هذا تاع البيدون، على بالي في رمضان كاع يكون عندكم. حطيته على النار وزدت له شوية زعفران باش يجي اللون تاعو صفر. داب خليته بجيه. la soupe تاعي بعد ما طابت، زدت لها مغرف كبيرة تاع جيو فروماجيو، رحيتها ب le bras. نديرو هذاك الدجاج اللي فتتناه ونحطوها بجيه. نجيبو الخبز تاع التورتيه، نحولو هذا الاطراف، نحو الطرف هكذايا شوية نحوه، دوك نقول لكم واش ديروا به. من بعد نجيبوا فرماج تاع الشرائح ولا râpé كيما حبيتو. درت la farce، زدت له شوية fromage râpé ونلويوه، هذا ما كان. نغلقوه بشوية تاع الفرماج باش ما يتفتحناش، وهذوك الاطراف اللي نحيناهم باش ما نبدروش نزيدو نديروهم صامصه صغيره، شوية farce ونلويوها هكا كيما الصامصه، وهكا نكونوا درنا زوج انواع. نقلوهم في زيت سخونه. الطاكيتوس لازم يتقلى يا الحبيبه، بصح بنه لازم ديروه، ونديروا له شوية معدنوس. la soupe تاعي درت لها تاني معدنوس، وهكا كلش واجد. هاد الوصفة غير سجلوها وجربوها ورجعوا لي بالخبر. سلام.